أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله سبحانه وتعالى. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله، الله يفتح عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تعالى. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا. ما شاء الله बहुत खूब सुने भी खामोशी के साथ सुने बहुत खूब لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله، الله يفتح عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. الله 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 ما شاء الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. فهل أنتم مسلمون؟ الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. الله الله ما شاء الله. बहुत उम्दा पढ़ रहे हैं हमारे साहब. ما شاء الله. अल्लाह आपकी उम्र में बरकत है. هل أنتم مسلمون؟ الله ما شاء الله سبحانه وتعالى. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. الله ما شاء الله बहुत खूब. وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى الغيوب ما شاء الله. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. الله ما شاء الله ما شاء الله. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. तबीयत खुश कर दी कारी साहब ने बहुत उम्दा तिलावत की है. दुआएं कीजिए अल्लाह इनको सलामत रखे, इनकी उम्र में बरकत है और